السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نكملو في لي سويت غيال. دونك الان غادي نهضرو على لي سويت ريكيرونت. دونك هاد البارتي مهمة بزاف في الشابيتر ديال لي سويت. دونك غالبا كتحط دونك شنو هما سويت ريكيرونت، c'est-à-dire متتالية ترجعية كتكون ديفينيا بواحد لا غولاسيون دو ريكيرونس. دونك فيما خديتي واحد لا فونكسيون اف كتمشي من واحد لا بارتي دي انكلو دون ار ا فالور دون ار افيك خص هاد لا كونديسيون تكون ضروري، خص تكون اف ديال تي انكلو دون تي. دونك شنو هي سويت ريكيرونت؟ كتكون معطيه بهاد لا فاسون، كتكون او زيرو دوني معطيه وخصها تكون كتنتمي للتي، وكتكون عندنا او ان بلس 1 كتكون معطيه اون فونكسيون ديال او ان اف دو او. علاش كنقول هاد او زيرو تكون ابارتيان تي؟ باش يكون عندنا الحق نهضروا على اف ديال او زيرو باش نديفينيو او 1 حيت لي زيليمون اللي كاينين في التي هي اللي عندهم الصوره باغ اف. دونك خص او زيرو تكون في التي باش نديرو او واحد هي اف ديال او زيرو، او جوج هي اف ديال او واحد. داكشي علاش قلنا اف دو تي خصها تكون انكلو في التي باش كل مره يكون عندي لو دغوا نكالكولي ليماج ديالها. دونك هذه هي سويت ريكيرونت. دونك كتكون معطيه بهكا، كتكون او زيرو معطيه وكتكون او ان بلس 1 اف ديال او ان. شي مرات ما كيعطيكش هاد اف شكون هي، مثلا كيعطيك بحال هكا او ان بلس 1 كيقول لك كتساوي 2 او ان سور او ان بلس 4. دونك لا فونكسيون هنا ما معطيش، ولكن راه كاينه هنا، يعني اف دو اكس راه غادي تكون هي هادي جوج اكس على اكس زائد 4، يعني بلاصه او ان كتكون اكس جوستومون. دونك هذه هي سويت ريكيرونت. دونك اللي مهم في هاد لي سويت ريكيرونت هي هاد لو تيوريم. Donc avec les notations C-D-S-E F est croissante alors EN est monotone. دونك الا كانت اف كرواسونت كتكون او ان مونوطون، يعني تقدر تكون كرواسونت تقدر تكون ديكرواسونت. باش تعرف واش كرواسونت ولا ديكرواسونت il suffit de comparer او زيرو مع اف ديال او زيرو بلو بريسيزامون. دونك الا كانت او زيرو صغر من اف دو او زيرو كتكون او زيرو معطيه وكتحسب اف ديال او زيرو. دونك الا كانت او زيرو صغر من اف دو او زيرو هذه كتعطينا او ان كرواسونت، وإلا كانت او زيرو كبر من اف ديال او زيرو هادي كتعطينا بلي او ان اي ديكرواسونت. دونك كيسوفي تقارن او زيرو مع اف ديال او زيرو باش تعرف واش كرواسونت واش ديكرواسونت. دونك كتكون مونوطون، باش تشوف واش كرواسونت ولا ديكرواسونت كتقارن او زيرو مع اف ديال او زيرو، كتحسب اف ديال او زيرو كتشوف شنو خرج لك، واش شي حاجه كبيره من او زيرو ولا صغيره من او زيرو. دونك الا كانت كبيره من او زيرو راه او ان كرواسونت، كانت صغيره من او زيرو راه او ان ديكرواسونت. دو بلوس الا كانت او ان كونفيرج سي او ان كونفيرج اي ليميت ديال او ان كتساوي واحد العدد ال، الوغ كتكون عندنا هاد ال كتحقق هاد المعادله اف دو ال كتساوي ال. دونك الا كانت او ان كونفيرج الوغ لا ليميت ديال او ان كتحقق هاد الشرط اف دو ال كتساوي ال. بيان سور راه كاين هنا واحد لا كونديسيون، خص هاد لا فونكسيون اف تكون كونتينيو في ال، ولكن ديما راه كيكون في لي زيكزارسيس داك الكونديسيون موفر. دونك بلا ما تفكروا فيه نتوما غير تكون كونفيرج راه النهايه ديالها كتحقق هاد المعادله اف دو ال كتساوي ال، يعني يسوفي انك تقلب على البوان فيكس ديال هاد لا فونكسيون اف. ولكن الا كانت كونفيرج مفهوم، دونك خصك اولا ديمونطري بلي هي كونفيرج، عاد غادي تقلب على اف دو ال كتساوي ال باش تجبد لا ليميت. اللي خصكم تردوا عليه البال في هاد لو تيوريم هو واخا تكون عندنا لا فونكسيون اف كرواسونت
راه ما كتعنيش بلي لا سويت غادي تكون كونفيرج. مفهوم؟ دونك لا التيوريم شنو كتقول لك؟ كتقول لك الا كانت اف كرواسونت راه لا سويت ديالك كتكون مونوطون فقط، يعني اما غتكون كرواسونت اما غتكون ديكرواسونت، ما كتعطيكش واش هي كونفيرج ولا ماشي كونفيرج، كتعطيك غير هي اما كرواسونت اما ديكرواسونت. وباش تعرف واش كرواسونت ولا ديكرواسونت كتقارن او زيرو مع اف دو زيرو. هادشي اللي كتقول التيوريم، ما كتقولكش لا كونفيرج لا ماشي كونفيرج. كتزيد لك الشرط الا كانت كونفيرج، في حاله الا كانت كونفيرج راه النهايه ديالها كتحقق المعادله اف دو ال كتساوي ال. دونك حتى تبين بلي هي كونفيرج عاد غادي تقلب على لا سوليسيون ديال هاد المعادله. راه يقدر تكون ديفيرج واخا تكون اف كرواسونت. فهمت؟ راه هنا سي ما كايناش راه كونفيرج. الا كانت كونفيرج، في حاله الا كانت كونفيرج لا ليميت ديالها كتحقق هاد الشرط. مفهوم؟ دونك كيفاش حنا كنبينوها بلي هي كونفيرج؟ دونك بويسك غادي تكون مونوطون، دونك الا لقيتيها كرواسونت فوقاش كتكون كونفيرج؟ الا كانت كرواسونت زائد ماجوري هذه هي كونفيرج، ولا ديكرواسونت زائد مينوري هذه هي كونفيرج. دونك انت فاش غادي تلقى اف كرواسونت غادي تقارن او زيرو مع اف دو زيرو، غادي تعرفها واش كرواسونت ولا ديكرواسونت. الا كانت كرواسونت خصك تشوف واش ماجوري، الا كانت ماجوري صافي راه كونفيرج، كتقلب على الحل ديال هذه المعادله، هذيك هي النهايه ديالها. لقيتي هذيك كرواسونت خصك تبين بلي هي مينوري، الا كانت مينوري دونك هي كونفيرج ولا المعادله النهايه ديالها هي حل ديال المعادله اف دو ال كتساوي ال. وإلا لقيتيها مثلا كرواسونت وماشي ماجوري راه طون فيغ بلوس لانفيني، حاجه باينه، كرواسونت وماشي ماجوري طون فيغ بلوس لانفيني، ديكرواسونت نون مينوري طون فيغ موان لانفيني. دونك هذه هي التيوريم، هادشي اللي كتقول. فهمت؟ دونك رومارك دابا الا كانت اف ديكرواسونت، الا ما كانش هاد لا كونديسيون ديال لو تيوريم سي اف اي ديكرواسونت، الا كانت اف ديكرواسونت الوغ غادي تكون عندنا اف اون اف كرواسونت كومبوزي ديال دوز ابليكاسيون ديكرواسونت كترجع كرواسونت. باين علاش؟ جو بونس سي كلير، حيت غادي تكون عندنا هكا اكس صغر من ايكغيك بويسك اف ديكرواسونت، دونك غادي تولي عندنا اف ديال اكس كبر من اف ديال ايكغيك، وغادي نابليكيو اف مره اخرى بويسك اف عاوتاني ديكرواسونت، دونك غادي تكون عندنا اف اون اف ديال اكس غترجع عاوتاني الرمز غيتقلب مره ثانيه اف اون اف ديال ايكغيك، وهنا راه الرمز ما تبدلش، اذا اف اون اف راه كرواسونت. مفهوم؟ دونك الا كانت اف ديكرواسونت اف اون اف كتكون كرواسونت، وغادي تحسب بلي ا دو زين بلس 2 اللي هي في الحقيقه اف ديال او دو زين بلس 1، حيت قلنا سويت ريكورونت ان بلس 1 هي اف ديال او ان كتنقص واحد من داكشي اللي عندك هنا، عندك ان زائد واحد كتكون ان، عندك ان غتكون ان ناقص واحد، عندك ان بلس 10 غتكون ان بلس 9 ديما كتنقص واحد، عندي دو زين بلس 2 دونك غنقص واحد غتعطيني دو زين بلس 1، غنابليكي اف مره اخرى هي اف ديال او دو زين غنقص واحد، دونك هي اف اون اف ديال او دو زين، وكنعرفوا بلي او دو زين راه سوسويت ديال او ان، دونك الي سيت سوسويت ريكورونت، دونك حتى هي راه مديفينيه بلا ريلاسيون ديال ريكورونت، او دو زين بلس 2 مديفينيه باف اون اف ديال او دو زين، و اف اون اف قلنا كرواسونت، اذا هذه غادي تكون مونوطون، دونك لقينا او دو زين غادي تكون مونوطون، ونفس العمليه غديروها بالنسبه ل او دو زين بلس 3 غادي تلقاوها هي اف اون اف ديال او دو زين بلس 1، يعني حتى لا سوسويت الاخرى او دو زين بلس 2 او دو زين بلس 1 حتى هي غادي تكون مونوطون، وكنبينوا هادو واش كونفيرج، الا كونفيرج عندهم نفس النهايه راه لا سويت كونفيرج، كانوا ديفيرج راه لا سويت غادي تكون ديفيرج، ولا عندهم النهايتين مختلفتين راه لا سويت غادي تكون ديفيرج. دونك هذه في الحاله ديال الا كانت اف ديكرواسون، دونك هذه الحاله هي اللي فيها الحساب بزاف، حيت خصك دوز الاف اون اف وتخدم بلي سوسويت و دو زين مع و دو زين بلس 1، وهاد لي سوسويت الا عندهم نفس النهايه راه لا سويت كتكون كونفيرج وفيغ نفس النهايه، والا كانت عندهم النهايتين مختلفتين راه لا سويت ديفيرج،
ولا تكون غير وحده فيهم ديفيرج لا سويت ديفيرج. دونك نديرو ان اكزومبل. دونك غادي ناخد او زيرو كتساوي جوج، وغادي ناخد او ان بلس ان كتساوي لا راسين ديال او ان كاري موان دو او ان بلس دو، وغادي ناخد لا فونكسيون اف كتمشي من لانترفال. دونك مثلا غناخد ان بلس لانفيني la valeur dans A plus l'infini ou la valeur dans R égale. Donc il est inclus هنا، donc ماشي طبيعي، هذا غادي يكون inclus في هذا l'intervalle. Donc à chaque x on doit associer x carré moins 2x plus 2 وكل شيء بلا racine carré. Donc عندنا n plus 1 هي f de n. Donc d'abord عندنا f ديال t il est inclus dans t. عندنا o0 كاين في t حيت او زيرو جوج، دونك جوج كاين في هاد الانترفال، وعندنا اف ديال او ان كتساوي او ان بلس ان. دونك توت لي زيبوتيز اللي كاينين في التيوريم راهم محققين. دونك كنشوفو نبينو بلي اف كرواسونت، نشوفو واش اف كرواسونت ولا ديكرواسونت. بيان، دونك كيفاش غنديرو نحسبو واش اف كرواسونت ولا ديكرواسونت؟ دونك عندك جوج طرق، اما غادي تاخد اكس صغر من ايكغيك وتبين بلي اف دو اكس صغر من اف دو ايكغيك، ولا غادي دير الاشتقاق. دونك سوا بهاد الطريقه اكس صغر من ايكغيك وتحاول تبين بلي اف دو اكس صغر من اف دو ايكغيك، و دونك هادي ميثود وحده، ولا غادي تبين بلي اف بريم دو اكس بوزيتيف. مثلا غنحسبو المشتقه حيت عندنا اف ديريفابل بهاد الانترفال. دونك اف بريم دو اكس كتساوي 2 sur la racine ديال داكشي كامل x carré moins 2x plus 2. وهنا غادي تكون الاشتقاق ديال داكشي اللي داخل ديال الجذر. دونك غتكون 2x moins 2. دونك اللي هي كتساوي donc 2 racines ديال x carré moins 2x plus 2. هنا غنعملو بجوج غتبقى x ناقص 1، وبما ان x كاين في المجال 1 بلس لانفيني اذا x راه كبر من 1. دونك x ناقص 1 بوزيتيف، جوج بوزيتيف، هادشي كله بوزيتيف، دونك كلشي بوزيتيف. دونك f كرواسونت. دونك الا كانت f كرواسونت الوغ و ان غتكون مونوطون. ما عرفناش واش كرواسونت ولا ديكرواسونت. مونوطون. وباش نعرفو واش كرواسونت ولا ديكرواسونت غنقارنو او زيرو مع اف ديال او زيرو. دونك اون با كالكولي اف ديال او زيرو. شنو هي او زيرو؟ هي اف ديال جوج، وغتعوض في داك المعادله. دونك جوج واستثناء ناقص جوج مضروبه في جوج زائد جوج، دونك تساوي جذر جوج. دونك 4 ناقص 4 غادي تعطيك صفر، غتبقى جذر جوج، وجذر جوج عرفناها بلي هي صغيره من جوج اللي هي او زيرو. دونك اف ديال او زيرو صغر من او زيرو، دونك او ان ديكرواسونت. دونك كنشوف نبينو بانها مينوغي باش تكون كونفيرج. دونك كلير بلي او ان اور quel que soit n appartient à n عندنا او ان كبر من صفر، حيت اي تيرم او ان راه كبر من صفر، او زيرو كبر من صفر، او ان بلس ان كبر من صفر. تقدر ديمونطريها بالريكيرونس الا بغيتي. دونك او زيرو راه كبر من صفر، وغادي تسوبوزي بلي او ان كبر من صفر وتبين او ان بلس ان كبر من صفر. دونك سي كلير الا كانت او ان كبر من صفر، او ان بلس ان راه جذر ديال كيلك شوز، دونك il est positif. دونك او ان راه بوزيتيف، donc il est minoré par 0, il est croissant, donc il est converge. Donc il converge. Et limite ديال EN كتساوي L avec L كتساوي F ديال L. نسوف انك تحل هذه المعادلة F de L كتساوي L، c'est-à-dire L كتساوي la racine ديال L carré moins 2L plus 2. غترفع هنا استثناء وهنا استثناء، دونك غادي تعطينا L استثناء
كتساوي ال لو سيدنا ناقص جوج ال زائد جوج. ال كاري مع ال كاري غادي تسامبليفيا، دونك غادي تعطينا بلي جوج ال كتساوي جوج، دونك ال اللي تيكال 1. دو ليميت ديال او ان كتساوي 1. دونك فوالا بالنسبة لهاد ليكزامبل. دونك ان اوتر اكزامبل، دونك غتاخدو او زيرو كتساوي 1، غتاخد او ان بلس 1 كتساوي 1 زائد 1 على او ان. دونك لا فونكسيون غادي تكون هي اف كتمشي من زيرو حتى بلس لانفيني ا فالور دون زيرو بلس لانفيني كي اشاك اكس ولا اسوسيي 1 بلس 1 سور اكس. دونك غادي تبينو بلي هاد لا فونكسيون بلي الي ديكرواسونت، دونك هاد لا فونكسيون غتكون ديكرواسونت، وغادي تشوفو شكون هي اف اون اف، وشوفو شنو غادي يخرج لكم في لي سوسويت او دوزين مع او دوزين بلس 1. دونك الا بغيتو ندير هاد ليكزيرسيس في الفيديو الجاي خليوها لي في لي كومونتير وغنخدم لكم هاد لا سويت. دونك فاش غتخدموها راه غادي تلقاوها كونفيرج، غتلقاو داك لي سوسويت بجوجاتكم لهم كونفيرج وفيغ لا ميم ليميت، وحتى او ان غادي تكون كونفيرج. دونك الا جاكم هاد ليكزيرسيس صعيب وبغيتي لا سوليسيون خليو لي الكومونتير وقولوا لي خدم هاد ليكزيرسيس وغادي نديرو ان شاء الله. دونك لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نهضر على لي سويت دو كوشي. دونك كنتمنى تدعمونا بالاشتراك وتكونوا استفدتوا وفهمتوا شنو هما لي سويت ريكيرون. على بروشين فوا ان شاء الله.